لا تفتأ نبوءات زوال إسرائيل تنقطع، ففي كل مدة زمنية تظهر نبوءة، وأغلب هذه النبوءات تجد مرجعيتها إما في الكتب السماوية أو التقارير الاستخبارات والأبحاث. فنجد في الثورات أن عمر الدولة العبرية هو 76 عاما، وفي الإنجيل يكون زوال إسرائيل بعد إفساد في الأرض. وبطبيعة الحال لا يمكن الجزم بصدق التوراة والإنجيل، لأنهما حرفتا وغيرتا على يد الأحبار والرهبان والحاخامات. أما القرآن الكريم فقد تكلم عن زوال بني إسرائيل في سورة الإسراء، حيث قال الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. فأثبت لبني إسرائيل إفسادين في الأرض: الفساد الأول والفساد الثاني، ثم بعد ذلك تستأصل بيضتهم وينتهي أمرهم على يد رجال أولي بأس شديد. وقد اعتمد بعض المسلمين على الإعجاز العددي في القرآن لاستخراج السنة التي تنتهي فيها إسرائيل، وفي مقدمتهم بسام الجرار الذي قال أن زوال بني إسرائيل سيكون في سنة 2022. فهل يمكن حقا معرفة تاريخ زوال بني إسرائيل اعتمادا على النبوءات؟ وهل حقا اقترب وعد الآخرة الذي سيجمع فيه بني إسرائيل ويهزمون شر هزيمة حتى ينطق الشجر والحجر إلا شجرة الغرقد فهي منهم؟ إذا رجعنا إلى سفر التكوين في الإنجيل فإنه قد أشار إلى قيام الدولة اليهودية، إلا أن الطوائف اليهودية يعتبرون أن قيام الدولة اليهودية حاليا يعتبر خطأ، وذلك لعدم ظهور المسيح المخلص كما يعتقدون، وأن أي قيام للدولة اليهودية حاليا سيكون نتيجته الانهيار. أما في النصوص القديمة للتوراة فإن عمر الدولة اليهودية هو 76 عاما، وبحساب أن دولة إسرائيل قامت سنة 1948 فإن زوالها سيكون في سنة 2024. أما في القرآن الكريم فقد تعددت النبوءات التي حاول بعض المشايخ المسلمين استنباطها من سورة الإسراء، وفي مقدمتهم بسام الجرار في كتابه زوال إسرائيل عام 2022 نبوءة أم صدف رقمية. يرى بسام الجرار أن الإفسادين قد تحققا ولم يبق إلا وعد الآخرة. فالإفساد الأول كان سنة 586 قبل الميلاد، حين شن نوبخذ نصر حملة تطويع على يهود بني إسرائيل، وسميت هذه الحادثة بالسبي البابلي. والإفساد الثاني كان بقيام دولة إسرائيل سنة 1948. اعتمد جرار على الإعجاز العددي في القرآن، واكتشف أن عدد الكلمات من قوله تعالى وآتينا موسى الكتاب إلى قوله تعالى فإذا جاء وعد الآخرة هو 1443 كلمة، و1443 هجرية تقابلها 2022 بالتقويم الميلادي. كما استخرج طريقة أخرى توافقت مع الأولى من حيث السنة، حيث أضاف 76 سنة إلى تاريخ تأسيس إسرائيل أي 1948، وحولها إلى الأيام فكان العدد هو 26931 يوم، وعليه فإن اكتمال 76 سنة سيكون في سنة 2022. وقد قال بسام الجرار أيضا أنه بالرجوع إلى سورة يوسف التي تتكلم عن نشأة بني إسرائيل، وسورة الإسراء التي تتكلم عن نهاية بني إسرائيل، وعدد الآيات في كلا السورتين التي تكلمت عنهم، فإن العدد هو 111 آية، وبحذف المكرر تبقى 76 آية في كل من السورتين، سورة يوسف وسورة الإسراء، وهو عمر بني إسرائيل. ويرى أحمد ياسين مؤسس حركة حماس أن زوال إسرائيل سيكون في 2027. 2027 بتكون إسرائيل مش موجودة. أي بعد جيلين. والمعلوم أن الجيل
تحدد له 40 سنة، لأن الله تعالى حكم على بني إسرائيل من قوم موسى الذين لم ينصروه أن يتيهوا في الأرض 40 سنة. كانت 40 سنة كافية لظهور جيل جديد يقودهم نبي الله يوشع بن نون، الذي لمح له القرآن في قوله تعالى في سورة الكهف: إذ قال موسى لفتاه. فكان الفتى هو يوشع بن نون الذي أخرج بني إسرائيل من التيه وأدخلهم أورشليم أي بيت المقدس. فأحمد ياسين يرى أن اليهود الذين احتلوا القدس سينعمون بجيلين أي 80 سنة، وبالتالي الزوال سيكون في 2027. قضية فلسطين ليست قضية محلية أو قضية شرق أوسط أو صراع بين شعبين، وإنما هي قضية مصيرية بين الحق والباطل، وقضية خلافة على منهاج النبوة وظهور دين الله الحق على سائر الأديان والمعتقدات. إنما يميز أمتنا الإسلامية حفظها الله تعالى أنها أخبرت بالفتن والأمور العظام التي ستقع قبل وقوعها. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا. فقد أثبت الله تعالى إفسادين لإسرائيل، وقال في الأول: فإذا جاء وعد أولاهما، وقال في الإفساد الثاني: فإذا جاء وعد الآخرة، أي أن زوال إسرائيل هذه المرة سيكون بشكل نهائي، وهذا مرتبط بعلامات الساعة، أي مرتبط بفتح المسلمين للقدس واتخاذها مقارا للخلافة. والشاهد على هذا الكلام هو ما رواه أبو داود في سننه من حديث عبد الله بن حوالة الأزدي، حيث وضع الرسول صلى الله عليه وسلم يده الشريفة على رأس ابن حوالة وقال: يا ابن حوالة، إذا رأيت الخلافة قد نزلت أرض المقدس فقد دنت الزلازل والبلابل والأمور العظام، والساعة يومئذ أقرب من الناس من يد هذه من رأسك. والحديث صحيح، صححه الحاكم في المستدرك، وصححه العلامة ناصر الدين الألباني رحمه الله. إذن فلو استطاع المتنبئون والاستخبارات تحديد تاريخ زوال إسرائيل، فإنهم بذلك يحددون تاريخ بداية الساعة، وهذا يتنافي مع معتقدات المسلمين ومع ما جاء به القرآن، حيث يقول الله سبحانه وتعالى: يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. فموعد الساعة لا يعلمه إلا الله، لا الأنبياء المرسلون ولا الملائكة المقربون يعلمون موعد الساعة فضلا عن باقي البشر.